إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نحمده سبحانه بفضله تتنزل البركات وبنعمته تتم الصالحات. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل العاقبة للمتقين والنصر للمؤمنين يقينا وامتثالا. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبد الله ورسوله، خير من عظم الله أقوالا وأفعالا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذائدين عن الإسلام كماة أبطالا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب النيران وتوالى، وسلم تسليما مباركا سلسالا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، فالتقوى أقوى ظهير وأوفى معين وخير عتاد وأكرم زاد للمعاش والمعاد. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. رأيت المجد في التقوى جليا، وفيها العز في دار النشور، فنعم الزاد تقوى الله زادا، ونعم الذخر في اليوم العسير. معاشر المؤمنين، إن في تتابع الفصول والمواسم لمدكرا، وفي تعاقب الأيام والليالي لمعتبرا. ولا تزال أمتنا الإسلامية تتفيأ ظلال هذا العام الجديد وفاتحة شهور العام، شهر الله المحرم. وقد قال صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، رواه مسلم. والسنة صيام يوم عاشوراء، وهو اليوم الذي نصر الله فيه نبيه وكليمه موسى عليه السلام، ويوما قبله أو يوما بعده، وهو اليوم 11. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. معاشر المسلمين، وشهر الله المحرم يذكرنا بحدث الهجرة الميمون، حيث نصر الله عبده ورسوله محمدًا صلى الله عليه وسلم: إلا تنصروه فقد نصره الله، إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار، إذ يقول لصاحبه: لا تحزن إن الله معنا. قال أبو بكر رضي الله عنه: والله يا رسول الله، لو نظر أحدهم إلى موضع قدمه لأبصرنا. فقال عليه الصلاة والسلام بلسان الواثق بنصر ربه: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما، لا تحزن إن الله معنا. الله أكبر. إنه اليقين بنصر رب العالمين. ولهذا كان من أهمية هذا الحدث العظيم أن أجمع المسلمون في عهد عمر رضي الله عنه على التأريخ به، اعتزازاً بالهوية الدينية والتاريخية، مما ينبغي اقتفاء أثره والاعتزاز به. فنحن أمة لها تاريخ وأمجاد وحضارة ورسالة على مر الأيام وتعاقب الأعوام. فانهلوا أيها المؤمنون من هذا النمير الرقراق دروس الإباء والهمم وبطولات التحدي صوب القمم، ليدرك العالم أجمع عزم المسلمين الوقاد
كيف يترجم في الواقع ويصاغ، ورحيق الأمجاد في الأفواه كيف يساغ. إخوة الإسلام، إن هذا الدين القويم هو النعمة العظمى والمنة الكبرى، وبه تميز المؤمنون عن غيرهم من أهل الملل الذين يشتركون معهم في نعمة الوجود والعقل والرزق وغيرها، إلا أن المسلم ينفرد بنعمة الإسلام، بنعمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا نزل الإسلام ساحة معشر تبدل فيه عسرهم أبداً يسرا، هو الأمن والإيمان والنعمة التي بها تسعد الأجيال في شأنها طرا. فمن لم يحي بها في هذه الحياة فهو الميت حقا. قال الحق تبارك وتعالى: أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. أمة الإسلام، ومع ما تعيشه أمتنا الإسلامية من الواقع الراهن، فإننا نستيقن أن سنة التمحيص لا بد أن تضيء طريقنا إلى العام الهجري الجديد، مستيقنين أن ديننا الحق هو عدتنا وعتادنا وحصننا الحصين من الفتن في زمن المتغيرات والمحن، وهذه سنة الله في خلقه وعباده. فتمسكوا عباد الله بدينكم الحق، وعليكم بهدي وسنة نبيكم صلى الله عليه وسلم. ربوا أبناءكم وأسركم على قيمه وتعاليمه، حصنوهم من الانحرافات العقدية والفكرية والسلوكية. فالاستثمار في عقول الأجيال وبناء الوعي الشرعي والفكري هو الحصن الحصين، وهو النواة الأولى لنهضة المجتمعات وبناء الأوطان والحضارات، ليتحقق لنا النصر والعز والتمكين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. اللهم اجعل عامنا هذا خيرا من ماضينا ومستقبلنا خيرا من حاضرنا، وحقق فيه العز والنصر والتمكين للإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمتهم ووحد صفوفهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولكافة المسلمين والمسلمات من كل الذنوب والخطيئات، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه كان توابا رحيما. الحمد لله حمداً لم يزل عبقاً فواحا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أشرق نورها وضاحا، وأشهد أن نبينا محمداً عبد الله ورسوله أخلص الدين لله دعوة وإصلاحا، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وصحبه
وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى تزكو أحوالكم وفي معارج القبول ترقى. واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. وعليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ في النار. أمة الإسلام، وفي هذه الآونة يتبدى لنا حرور من الصيف النافح، وتهب علينا رياحه اللوافح. وقد قال صلى الله عليه وسلم: إذا اشتد الحر فأبردوا، فإن شدة الحر من فيح جهنم. متفق عليه. والآمال إلى استثمار الصيف مشرئبة رانية، والآماق إلى اهتباله متطلعة حانية. عاد للأرض مع الصيف سناها، فهي كالخود إذ تمت حلاها. صور من خضرة في نضرة، ما رآها أحد إلا اشتهاها. ألا فاتقوا الله عباد الله، واستفتحوا عامكم بالتوبة والاستغفار والجد والهمة والعزيمة والأمل والتفاؤل والاستبشار. فبداية العام طموح وإلهام وأثر مستدام. واشكروا نعمة الله عليكم، وخذوا بأسباب الوقاية من النار، وحققوا التوحيد والإخلاص لله، وتمسكوا بهدي نبيكم صلى الله عليه وسلم. وإن من فضل الله علينا أن جعل الله بلادنا المباركة المملكة العربية السعودية بحمده ومنته موئل العقيدة والتوحيد، ومأرز الإيمان والسنة، ومنبع الاعتدال والوسطية، ورائدة الأمن والسلام والخير المستدام. حفظ الله بلادنا من كل سوء ومكروه، وسائر بلاد المسلمين بمنه وكرمه. هذا، وصلوا وسلموا رحمكم الله على المصطفى الهادي الأمين، أسوة المؤمنين، المرسل بالشرع المبين، كما أمركم بذلك ربكم رب العالمين. فقال تعالى في الكتاب المستبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وصحابته الغر الميامين، وخلفائه الراشدين ذوي الشرف الجلي والقدر العلي، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين، وسلم المعتمرين والقاصدين والزائرين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا، ووفق أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق والتسديد إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين، وأسبغ عليه لباس الصحة والعافية. اللهم وفقه وولي عهده إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين، وإلى ما فيه الخير والرشاد للعباد والبلاد. اللهم اجعلهم نصرة للإسلام والمسلمين. اللهم وفق يا رب جميع ولاة المسلمين. اللهم وفق رجال أمننا، اللهم وفق رجال أمننا والمرابطين على ثغورنا وحدودنا.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم واهدهم سبل السلام. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء. اللهم اجمع كلمة الأمة على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى وأقص عنه من حاد عن دينك واستقصى، واجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في كل مكان، اللهم أنج المستضعفين في فلسطين، اللهم أنج المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.